الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي إلهي، فأتكل عليه لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة في وسط منكبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان ظهيرا. يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل، ومجازات الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي، جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور ولا تدن ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصروا بحجر رجلك. تعطى الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه، أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة، أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملاك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطق بها، لأنه ثبت المسكون فلا تتزعزع، كرسيك ثابت منذ البدء، وأنت هو منذ الأزل، رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترتفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة عجيبة، هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي، شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. الليلو.
بمسبحك يا رب لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك. يا رب إني أحببت جمال بيتك وموضعي مسكن مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهما الإثم ويمينهم امتلأت رشوة، أما أنا فبدعتي سلكت. انقذني وارحمني لأن رجلي وقفات في الاستقامة في الجماعات أباركك يا رب. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه وأسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه إله المجد أرعان. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض، الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون مثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفر، الرب يزلزل برية قادش. صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغابات، وفي هيكل المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الأبد. الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجبة. رتلوا للرب يا جميع قدسي واعترفوا لذكري قدسي، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه.
في العشاء يحل البكاء وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر. يا رب بمسرتك أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا. إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع، أية منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم؟ هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا، حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. أبارك الرب في كل حين وفي كل وقت، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع المدعاء ويفرحون. عظم الرب معي ولنرفعنا اسمه معا. طلبت إلى الرب فاستجاب لي، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب. طوبى للإنسان المتكل عليه. اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي، فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحا؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش. حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها، فإن عيني الرب على الصدقين وأذنيه مصغيتان إلى طلبتهم. وجه الرب ضد صانع الشر ليمحو
من الأرض ذكرهم الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحكي القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطى بشرهم ومبغض الصديق يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميع المتكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سريري وجعه. إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني اشف نفسي لأني قد أخطأت إليك يا رب. أعدائي تقولوا علي شرا. متى يموت ويباد اسمه الذي دخل ليراني؟ كان يتكلم بالرياء وقلبه يضمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا ألا يعود الراكضا أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وصبت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني لأن عدوي لن يصر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني لأن عدوي لن يصر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الآباء. هللويا. احكم لي يا
رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي لماذا أقصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك فأدخل إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي أعترف لك بالكسار يا الله إلهي لماذا أنت حزينة يا نفسي ولماذا تزعجيني توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي كلام صالح إني أخبر الملك بأفعالي لساني قلم كاتب ماهر إنك أبرع جمالا من بني البشر وقد انسكبت النعمة على شفتيك فلذلك باركك الله إلى الدهر تقلل سيفك على فخذك أيها القوي جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل وتهديك بالعجب يمينك نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار الشعوب تحتك يسقطون كرسيك يا الله إلى دهر الدهور قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم من أجل هذا مسحك الله إليك بزيت البهجة أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة طيب ثيابك من قصور العاج التي أبهجت بنات الملوك في تكريمك قامت الملكة عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب مزينة بأنواع كثيرة اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي سمعك وانسي شعبك وبيت أبيك فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين وله تسجد بنات صورة بالهدايا
ويترجى وجه أغنياء شعب الأرض. قل مجد ابنة الملك من داخل مشتملتان بأطراف موشات بالذهب مزينة بأشكال كثيرة تدخل إلى الملك عذارى في إسرها جميع قارباتها إليه يقدمنا يبلغنا بفرح وابتهاج يدخلنا إلى هيكل الملك ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك تقيمهم رؤساء على سائر الأرض ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الدهر وإلى دهر دهور كلها وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته مجاري الأنهار تفرح مدينة الله لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع يعين الله وجهها اضطربت الأمم وماجت الممالك أبدى صوته فتزلزلت الأرض الرب إله القوات معنا ناصرنا هو إله يعقوب هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض يسحق قيصهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار سابروا واعلموا إني أنا هو الله ارتفع بين الأمم وتعالى في الأرض الرب إله القوات معنا ناصرنا إله يعقوب صفقوا بأيديكم هللوا لله بصوت الابتهاج لأن الرب عال ومرهوب ملك كبير على كافة الأرض أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه
صعد الله بتهليل والرب بصوت البوق رتلوا لإلهنا رتلوا رتلوا لملكنا رتلوا لأن الرب هو ملك الأرض كلها رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم الله جلس على كرسي المقدس رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا اللهم باسمك خلصني وبقوتك احكم لي استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي فان الغرباء قد قاموا علي والاقوياء طلبوا نفسي لم يجعل الله أمامهم هو ذا الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستصلهم فأسبحوا لك طائعاً وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالح لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرت عينا ارحمني يا الله ارحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني وجعل العار على الذين يضطهدونني أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأشبال إذ نمت مضطربا أسنان أبناء البشر سلاح وسهام ولسانهم سيف مرهف اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي فخاخا وأحنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرة فساقطوا فيها مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي أسبح وأرتل في تمجيدي
استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار. أنا أستيقظ مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله صلاتي، وإصغي إلى طلبتي، من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على الصخرة، رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو، فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء، هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبذل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني،
أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليترأف الله علينا ويباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقه وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب كلها. الأمم تفرح وتبتهج لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها فليباركنا الله إلهنا ليباركنا الله فلتخشاه جميع أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا القائلين لي نعما نعما. وليبتهجوا بك جميع الذين يلتمسونك وليكون في كل حين محب خلاصا. فليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشان لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات
ملكي وإلهي. طوبى لكل الساكنين في بيتك يا رب، يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي. أنصت يا إله يعقوب وأنظر، أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من آلاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله، أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالحق. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليك. رديت يا رب على أرضاك، رددت سبي يعقوب، غفرت أسام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخطي غضبك. ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا. هل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك، وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقديسيه، وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع من يسكن فيه. لأن خلاصه قريب من جميع خير. يا رب لماذا كسر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله. أنت يا رب أنت ناصري،
مجدي ورافع راسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركته. استجبت لي يا إله بري في الشدة فرقت عني. ترأف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تصقلوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا. الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم. اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخير؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. أنصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي. اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي. لأني إليك أصلي يا رب. بالغداة تسمع صوتي. بالغداة أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإثم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالفنا
موسى أمام عينيك يا رب أبغضت جميع فاعلي الإسم وتهلك كل الناطقين بالكذب رجل الدماء والغش يرزي له الرام أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك اهدني يا رب بعدلك من أجل أعدائي سهل أمامي طرقك لأن ليس في أفواههم صدق باطل هو قلبهم حنجرتهم قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم وككثرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميعا المتكلين عليك إلى الأبد يسرون وتحلى فيهم ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت باركت الصديق يا رب كما بترس مسرتي كللتنا بغضبك ولا تؤدبني بسخطان ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد قلقت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونج نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكرك ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري وبدموعي أبل فراشي تعكرت من الغضب عيناي شاخت من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإسم لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزن
يحترم جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر. تكلم كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة، واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا. شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين؟ الآن أقوم يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي في الضد